رجعنا لحضراتكم مرة تانية ومرة أخيرة، ووصلنا معاكم للفقرة المنتظرة وتقييمات المستكاوي مع ناقدنا الرياضي الكبير أستاذ حسن المستكاوي. جاهز يا فندم؟ جاهز. يلا بينا، اعلى بالمزيكا يا سيدي. في بعض اللعيبة هديهم درجات بس هشرح ليه. محمد شناوي 6 لأنه غلط غلطة بجون. ماشي. اللي بعده خالد عبد الفتاح، برضه ده بالصدفة بقى تاني واحد. خالد 7 كان هياخد 8 لكن عشان اتطرد، بغض النظر الطرد ده صحيح ولا لا، لكنه اتطرد لا نزل الدرجة طبعا 7. اللي بعده عبد المنعم 6.5. اللي بعده ياسر إبراهيم 6. معلول علي معلول 7. كانت 8.5 بس ضيع ضربة جزاء لا يجب انها تضيع. ضربة الجزاء المفروض انها تبقى هدف. اللي بعده حمدي فتحي 7. مروان عطية 6.5. طاهر 6. بيرسي تاو ما تخليه في الاخر 4. اشمعنى؟ اقل رقم لحد دلوقتي. بيجري كتير بتاع، بس يعني انتاجه الايجابي قليل. لازم يبقى مفيد ايجابيا وهجوميا اكتر من كده. اللي بعده عبد القادر 10. اخيرا حد اخذ 10 يا استاذ حسن. لا هو يستاهل، ده اخر حد اخذ 10. هو اولا مان اوف ذا ماتش اعتقد، يعني هو مان اوف ذا ماتش بصراحه. هدفين ومنهم هدف فيه غربله حلوه قوي، 3 لعيبه بغربلهم. لا هايل يعني. 10 انا بنتقده كتير. ايوه بس ده ملوش علاقه. هو اداؤه النهارده احسن بكتير. هو رقم 1. 10 من 10. احمد عبد القادر هو بيدرو هو مان اوف ذا ماتش في المباراه دي، بس لو حضرتك بتتكلم من جانب لاعبي النادي الاهلي. من لاعب طبعا. اللي بعده شريف 2. مش محتاج اسالك ليه. هاني لعب ربع ساعه. ايوه 7. عايز تقول ليه؟ لا يعني بصراحه انا متاثر باداء هاني كمان في البطوله دي. في الماتشات كمان اللي فاتت. اللي بعده شحات لم يختبر. نزلوا في الدقيقه 90، يعني لعب 5 دقائق 6 دقائق. ما فيش تقييم يعني الحقيقه. ما فيش تقييم يعني. ماشي الكلام. طبعا، بس يعني ديانج عمل غلطه. الباص. معلش يعني. كولر 8 كانت على الماتش ده. 10 في مجمل ادائه في البطوله وتصريحاته الاخيره اللي انا بشوفها درس لكل المدربين في مصر. استاذ حسن، بشكر حضرتك شكرا جزيلا. اشكرك، شرفتنا.